الإله أضاء الطرقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مساكم الله بالخير جميعا، وأسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. تقبل الله منكم الصيام، وتقبل الله منكم الدعاء. وأعرف أن هناك عدد كبير ما شاء الله من الأخوات والإخوان الفاضلات والفضلاء ممن يحرصون على صيام مثل هذا اليوم، ولذلك أوصيهم أيضا في مثل هذه المناسبات الشرعية المباركة ألا ينسوا المسلمين من دعواتهم، وخاصة نحن اليوم نقابل نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة، ونسأل الله كذلك النصر والتمكين. هذه الطغمة الحوثية التي بغت على أرض اليمن وتحاول كما يقال أن تتحرش بجارتها السعودية وغيرها من دول مجلس التعاون أو حتى في المنطقة، فقامت هذه العاصفة، عاصفة الحزم، التي نسأل الله أن تكون عاصفة عليهم تعصف بهم جميعا، أعني الحوثيين الوثنيين ومن كان معهم أو عاونهم. وحق إخواننا المجاهدين وأبنائنا الجنود والجيوش سواء من السعودية أو ممن شارك معهم من الدول الدعوات. نحن نوقن يقينا تاما أن هذه المواجهة وهذه المعركة وهذا الجهاد الشرعي أفرح المؤمنون، ونقول لعلها إن شاء الله تعالى تكون انطلاقة وإعزاز وتعزيز على أن يواجه الظلم في سائر بلاد المسلمين في أرض الشام وفي فلسطين وفي غيرها، ونسأل الله أن ينصر دينه وأن يعلي كلمته. ونقول لهم عاصفة الحزم مزيدا من الحزم على هذه الطغمة وعلى هؤلاء الحوثيون الذين هم أعداء لهذه الملة. تحدثنا في الأسبوع الماضي ونعود مع محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يحتاج أوصيكم في كل لقاء كل ما سمعتم اسم رسولكم صلوا عليه وسلموا تسليما، واعلموا أنكم مأجورين بالصلاة والسلام عليه. ولا تنسوا ما قلت لكم أن سلامكم وصلاتكم يبلغ ويصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ويصل السلام ويصل الصلاة، والله جل وعلا يصلي أيضا عليكم من فوق 7 سماوات. تحدثنا ووصلنا إلى زواج النبي صلى الله عليه وسلم، وذكرنا ليش تزوج الرسول عليه الصلاة والسلام أكثر من 4. يعني النبي عليه الصلاة والسلام قلنا واتفقنا أن عدد زوجات النبي صلى الله عليه وسلم 11 زوجة، وذكرنا أيضا أن النبي عليه الصلاة والسلام تسرى من النساء مثل مارية القبطية رضي الله عنها وغيرهن من نسائه عليه الصلاة والسلام أو ممن دخل عليهن، وسيأتي الحديث إن شاء الله تعالى عن كل واحدة. وتحدثنا أيضا عن زوجته خديجة في الأسبوع الماضي، وقلنا لماذا الرسول تزوج بهذا العدد، يعني ليش الرسول تزوج أكثر من 4، علما بأن الله جل وعلا حد لأمتي 4. أولا بالمناسبة ترى التعدد في الشريعة الإسلامية ليس الإسلام هو الأول، يعني حنا الذي حددنا، ولا قبل الإسلام كان موجود التعدد لكن من غير عدد، يعني يعدد الإنسان. ولذلك سليمان عليه السلام قيل أنه تزوج أكثر من 100 امرأة عليه الصلاة والسلام، ويعقوب عليه السلام عدد، وإبراهيم عليه السلام كذلك عدد. فالتعدد موجود في شريعة الأنبياء قبل النبي صلى الله عليه وسلم، وكان في الجاهلية، إلا أن النبي حده ب4 نساء لرجال أمته عليه الصلاة والسلام. النبي صلى الله عليه وسلم لم يتزوج لم تزوج بأكثر من 4، وأمر أمته لا يتزوجوا بأكثر. ولذلك قال للناس، قال من كان عنده أكثر من 4 فليفارق، يعني عندك 5 فارق 1 وأبق 4، عندك 9 تبقي 4 وتفارق 5، وقس على ذلك. وكان الناس حينما أسلموا استجابوا لما دعاهم إليه النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. وهذا الحكم لا يمكن حتى عقلا أن ينطبق على النبي صلى الله عليه وسلم. لو قلنا أن الرسول لما نزل الحكم أن النبي عليه الصلاة والسلام يأمر الناس أن لا يبقي الرجل إلا 4، كان الرسول عنده 9، فمعنى ذلك نقول للرسول تبقي 4 يا رسول الله وتترك 5. وهذا الموضوع حتى عقلا لا يقبل، لأن زوجات النبي كلهن أمهات المؤمنين، ولا يمكن لأم المؤمنين أن يتزوجها رجل بعد النبي، فهي محرمة على غير النبي صلى الله عليه وسلم. إذن النبي عليه الصلاة والسلام الحل يبقى على العدد، لأن غير النبي يستطيع يطلق ويتزوج. بعض الرجال
قد يستطيع يتزوج حتى أكثر من 10 و9، لكن إذا طلق يعني يكون في ذمته 4، لكن ربما يحصل له ظرف وطلق امرأة ثم تزوج غيرها ويصبح على العدد الذي تزوج يمكن يصل احيانا الى اكثر من 20-30 ولا يبقى في ذمته الا 4، فهذا لا ينطبق على النبي، خاصة ان الله جل وعلا احل له الزواج مطلقا ثم بعد ذلك حرم عليه ربه سبحانه وتعالى الزواج بعد ان وصل ذلكم العدد. ولذلك قال الله احللنا لك زوجك. تقول عائشة رضي الله عنها لم يمت النبي الا وقد اباح الله له ان يتزوج ما شاء من النساء، لكن لما نزل عليه قول الله لا يحل لك النساء من بعد ولا ان تتبدل به من ازواج ولو اعجبك حسنهن، وهنا لم يتزوج النبي صلى الله عليه وسلم على غير العدد الذي تزوج به. نتحدث اليوم، نأتي ونصل الى زوجات الرسول. انا الحقيقة وانا افتش في الموضوع لقيت الكلام وانا ودي الان البنات والزوجات والازواج يجلسون عند الشاشة، لاني بوجه رسائل خاصة تتعلق بالبيوت وتتعلق بالازواج وتتعلق بالبنات وتتعلق بالشباب، وحاولت الحقيقة ان اقسم الموضوع. ساضطر ان اترك بقية زوجات النبي، ساتحدث اليوم عن 3 وانا ماشي بالترتيب حسب زواج النبي لهن. تكلمنا عن خديجة رضي الله عنها في الاسبوع الماضي، اليوم سأتكلم ان شاء الله تعالى عن سودة بنت زمعة رضي الله عنها، وبالترتيب انا ماشي ترتيب زواج النبي، ثم نتحدث عن عائشة رضي الله عنها، ثم نتحدث عن حفصة رضي الله عنهن اجمعين، وبقية زوجات النبي صلى الله عليه وسلم نتحدث عنهن ان شاء الله تعالى في اللقاء القادم. اكرر، الله جل وعلا قال النبي اولى بالمؤمنين ايش؟ من انفسهم، ثم قال وازواجه امهاتهم. انا ابغاكم تستشعرون الان اني اتكلم عن امك، اتكلم عن امك عائشة وعن امك سودة وعن امك كذلك حفصة، كما تكلمت عن امك خديجة، وسنتحدث عن بقية الامهات رضي الله عنهن في لقائنا ان شاء الله تعالى القادم. الان توفيت خديجة، جيد. لما توفيت خديجة كم تركت من الابناء؟ من يعرف؟ حتى الربع اللي عندي من يعرف؟ تركت خديجة رضي الله عنها لما توفيت، طبعا حزن النبي على وفاتها، تركت 4 بنات وتركت 3 ذكور، او خلفت من النبي 4 بنات و3 ذكور. الذكور القاسم والطاهر وعبد الله، والبنات بالترتيب كما هن معروفات زينب ورقية وام كلثوم وفاطمة رضي الله عنهن اجمعين. طبعا ماتت امهم خديجة، وانا اقولها للان البيوت الان اللي ميتة فيها امهات وفيها ابناء ايتام، انا اجزم ان الجدات والخالات والعمات ومن يقوم على رعاية الايتام انهم يشعرون بمعنى فقد الام لهؤلاء الذين فقدوا امهم. واعرف ان شاء الله تعالى هؤلاء القائمات والحاضنات والمتابعات والمتكفلات بهؤلاء الايتام يدركن الاجر الكبير والعظيم على رعاية هذا اليتيم، خاصة لما يكون يتيم قريب في نفس الوقت، فيكون الأجر إن شاء الله تعالى كذلك مضاعفا. ماتت خديجة رضي الله عنها، وخديجة في حياتها تألمت، ترى مات 3 من أبنائها، الذكور كلهم ماتوا، مات القاسم ومات الطاهر ومات عبد الله. وأنا بالمناسبة اسمحوا لي أخاطب بعض الأمهات، حنا نصلي أحيانا في جامع الراجحي وفي بعض الجوامع ونصلي على أموات فيقول الإمام منهم أطفال، وأقول للأم التي فقدت ولدا كان طفلا أو كبيرا، أقول أحسن الله عزاءك واصبري واحتسبي واعلمي أنك لست المصابة، لست التي تنوحي وحدك، المصابات والمصابين من المؤمنين كثر، أعانك الله على الصبر والاحتساب. وكذلك لك في أمك خديجة رضي الله عنها أسوة. خديجة ماتوا 3 مو بواحد، مات 3 من أبنائها، وتراها عانت خديجة. واحدة من بناتها كذلك هاجرت مع زوجها رضي الله عنها، رقية هاجرت مع عثمان، هاجرت إلى الحبشة وليست عندها، يعني مغتربة. اسألوا الأمهات المغتربات أبنائهم، اللي رايح ولدها مبتعث يدرس، أو بعض إخواننا الفضلاء الذين وافدون إلى بلادنا من أي بلاد كانت من بلاد المسلمين، الخدم في بيوتنا، شوفوا الخادمات وشوفوا لما تكلم أو تهاتف أو تراسل أهلها وأبنائها كيف تسبقها الدموع والفرحة. يا جماعة الغربة صعبة والبعد عن الولد أصعب، ولذلك خديجة يموت 3 من الأبناء
وتهاجر وحده كذلك من البنات. وزينب رضي الله عنها كانت متزوجة العاص بن الربيع. وكان طيب من في البيت الحين؟ اللي كان في البيت فيه ام كلثوم، وام كلثوم كانت ايش؟ كانت مطلقة، لان رقية وام كلثوم قلت لكم في سيرة الرسول في البدايات ان عيال ابو لهب عتبة وعتيبة كانوا عاقدين على بنات النبي. ولما بعث النبي صلى الله عليه وآله وسلم وكذب ابو لهب برسول الله عليه الصلاة والسلام، اراد ان يجعل ذلك شيء من العناد والتحدي، واراد ان يقهر النبي عليه الصلاة والسلام، فامر اولاده ان يطلقوا بنات النبي. تخيلتي انت؟ يعني انت الان، انا اعرف ان في البيوت بعض البنات واخواتي المطلقات، واعرف بعض المعاناة خاصة عند الامهات، خاصة لما تطلق البنت وهي لا تزال صغيرة. ولم يكن في ذلك طبعا تحريم الزواج المسلم من الكافرة او العكس. خديجة مات ابناؤها وهاجرت بنتها، وعندها بنت مطلقة، وبقيت عندها ام كلثوم وفاطمة. عشان تشوفون البيت من الداخل شوي، كم كان عمر فاطمة ذاك الوقت؟ فاطمة طبعا ولدت متى؟ ولدت بعد بعثة النبي بكم؟ اسألوا انفسكم الحين بينكم بين بعضكم، سنة او سنتين. يعني يصبح عمرها يوم ماتت خديجة كم؟ ان كانت سنة فعمرها تقريبا 10 سنوات، وان كانت او 9 سنوات، او يعني ما بين 9 الى 10 سنوات رضي الله عنها. طبعا الان البيت ما في احد، يعني ليس هناك امرأة اتت الى النبي شافت وضع البيت يا جماعة. اسأل الله ان يغفر لامهاتنا، والله اني اوصي بناتي واوصي ابنائنا، اقول الله بالامهات، الله لا يخلينا من امهات البيوت. والله العظيم بعض الامهات اذا ماتت يفقد البيت ركن عظيم. احيانا تغيب الام عن البيت شهر في مستشفى ولا مسافرة ولا يومين، يتكركب البيت، العيال واهل البيت يحسون بوحشة، يشعرون بفقد. فكيف اذا ماتت الام وتركت البيت حتى ولو كان العيال قد كبروا؟ ليست المسألة في مسألة الخدمة والطبخ والنفخ، المسألة في وجود الظل والروح والنفس والبركة التي تكون الام موجودة في البيت. ولذلك اقول الامهات الزموا رجلي الامهات، كونوا قريبات وقريبين ايها الابناء من الامهات، اعرفوا ان الام غالية. البيت اليوم اللي ما في ام، وانا اعزي من يشاهدني وقد فقدوا ام البيت وشمعته ونوره، اسأل الله ان يجعل قبرها وقبور امهاتنا كلها رياض من رياض الجنان، وان يقدس ارواحهم، وان يجعلهم في جنات النعيم. الام العظيمة الزوجة الودودة اذا ماتت اهتز ركن في البيت، والعكس صحيح، اذا مات اب ودود كريم حبيب ذو معشر له قيمته صالح مصلح ظل البيت يهتز البيت كله. ولذلك اقول يعني تخيلوا بيت النبي وقد ماتت الام وتركت هؤلاء الابناء. فاطمة لا تزال صغيرة، جت امرأة الى النبي قالت يا رسول الله، وانا لا زلت اقول يا اخواتي اكرر دور المرأة في الاسلام، دوركم يا نساء. يا جماعة لا يضحكون عليكم الاعلام الغربي والاعلام المغلوط، لا يضحكون عليكم الليبرالية والمنافقين، لا يضحك عليكم احد. الاسلام ما ترك شاردة ولا واردة تعنى بالمرأة الا تكفل بها واعتنى بها وقام بها احسن قيام. المرأة كان لها دور يا جماعة. المرأة اتت الى النبي صلى الله عليه وسلم، المرأة قلت لكم في اللقاء الماضي اول من امن بالله بعد رسول الله امرأة، واول من سجد لله بعد رسول الله امرأة، واول شهيدة في الاسلام امرأة، بل اول من بشر بالجنة قبل ال10 المبشرين امرأة. يا جماعة احمدوا الله على النعمة العظيمة. المرأة لها قيمة في دين الله، لها قيمة في الاسلام. لماذا لا ننظر لهذه المرأة بهذه النظرة؟ لماذا المرأة لا يكون عندها الثقة في ان الله والاسلام والقرآن والنبي هذا الرسول محمد صلى الله عليه وسلم اعتنى واعطاك حقك؟ يا نساء احذرنا ان تصدقنا من يشوه السمعة او يحاول يحط بينك وبين الدين فاصل. لا، اذا في البيت الان بيت الرسول فاطمة وام كلثوم، من سيغير الوضع؟ من سيدخل؟ جاءت امرأة اسمها خولة بنت حكيم. خولة بنت حكيم هذه زوجة عثمان بن مظعون رضي الله عنهم جميعا. راحت للنبي ولقت النبي عند باب بيت عائشة خديجة، وجالس وضع النبي رأسه يده على رأسه حزين من شدة الوفاء. قصة حب لا يمكن ان يذكر في التاريخ، قصة حب بهذا الشرف وهذا الطهر وهذا النقاء مثل حب النبي لخديجة رضي الله عنها وارضاها. والرسول حزنان
وتدمع عينه، حتى قال الصحابة كلما حدثناه إذا شاف بيتها بكى، إذا شاف ملابسها بكى، إذا رأى عقدها دمعت عينه، إذا رأى وتذكر ظلها بكى، إذا سمع صوت مشية هالة أختها تدمع عينه. يا سلام يا جماعة، نحتاج والله في قدنا هذا الوفاء في البيوت. نحتاج أن الزوج يطبطب على زوجته ويرحمها ويمسح على رأسها ويقربها، والعكس صحيح. نحتاج إلى قصة حب حقيقية مبنية من القلوب، تبنى على التضحية وعلى كذلك الوقوف في الحياة بين الرجل وبين المرأة. جاءت خولة بنت حكيم رضي الله عنها وأرضاها تقول: مررت على النبي فإذا به حزين بعد وفاة خديجة. قلت: يا رسول الله، شوفوا الكلام، ألا تتزوج؟ وأنا بوجه كلام حل الخطابات. في بعض الحريم تدخل بيوت الناس بحجة الخطبة، وهذا شيء حسن إذا كانت ممن يوفق بالحلال بالطريقة الصحيحة من غير غش ولا كذب ولا محاولة كما يقال استفزاز أي طرف، لا الرجل ولا المرأة. يعني إذا كان هناك من النساء من تقوم بهذه المهمة فهذا لا حرج فيه من ناحية شرعية، لكن تتقي الله فيما تنقل وفيما تقول، ولا تكن ممن يلعب، ولا تكن ايضا ممن تكون لها اغراض. ولذلك المرأة التي تتقدم مثل خولة رضي الله عنها تقول: يا رسول الله، الا تتزوج؟ تخيل الرسول يقال له بعد خديجة، يعني الرسول جالس يقول: من بيسد هالمكان؟ القامة هذه، المكانة، القلب الكبير، الحب العظيم، من سيسده؟ قالت: الا تتزوج يا رسول الله؟ تقول خولة سكت فصمت طويلا حزنان. تقول: حتى رأيت دموعه صلى الله عليه وسلم تنزل، حتى قالت خولة: والله إني تمنيت أنني ما كلمته. تقول: ليتني ما قلت لا تزوج يا رسول الله. تقول: ثم رفع رأسه إلي وقال لي: من بعد خديجة؟ يعني من بسد مسد خديجة؟ من يستطيع يقوم مقام هذه الأم؟ أسأل الله أن يجمعنا بأمنا خديجة، ونشهد الله على محبة أمهاتنا جميعا. خديجة المباركة. فيدمع النبي صلى الله عليه وسلم. قال: ومن يأتي بعد خديجة رضي الله عنها وأرضاها؟ يا جماعة، بعض بناتنا وشبابنا وبعض عوائلنا يشوفون المسلسلات والأفلام الحب والغرام والمسلسلات المدبلجة والمكسيكية المطولة، ويتابعون ويعيشون أحيانا وهم وخيال، وهم يدركون حقيقة هذا كذب. لا يمكن يا جماعة، لا يمكن يقوم بيت وحب حقيقي إلا على شرف وعلى نقاء وعلى حب وعلى حقيقة. تبغون قصة حب ممكن تطبق؟ هذه قصة الحب الحقيقية، قصة محمد عليه الصلاة والسلام مع خديجة رضي الله عنها ومع زوجاته سيأتي الحديث. هذه قصة الحب التي قامت على الشرف والنقاء والحب وكريم اللقاء. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن بعد خديجة؟ قالت: يا رسول الله، إن هناك عيال. يعني إذا أنت ما تفكر في نفسك فعندك عيال يحتاجون إلى من يقف عليهم. فسكت النبي عليه الصلاة والسلام ثم قال: من تقولين؟ يعني من عندك من الحريم موجود؟ قالت: إن شئت بكرا وإن شئت ثيب. الثيب يقول عنها عوامنا أحيانا العزبة، إما الميت زوجها الأرملة أو المطلقة، وتقال لها في الشريعة ثيبا يعني سبقا تزوجت. قالت: إذا بغيت بكر موجودة، وإن بغيت ثيب موجودة. قال النبي: من البكر ومن الثيب؟ قالت: أما البكر فبنت حبيبك وصاحبك عائشة بنت أبو بكر رضي الله عنهم جميعا، وأما الثيب فسودة بنت زمعة ابن قيس. سودة بنت زمعة بن قيس امرأة زوجها يقال لها السكران بن عمرو، هذا تزوجها قديما وهاجر مع النبي صلى الله، وهاجر عفوا في الحبشة مع من هاجر، وعاد كذلك الرجل. لما هاجر هذا الرجل في هجرته في الحبشة قبل عودته توفي، والنبي صلى الله عليه وسلم لما رجعت سودة علم أن زوجها قد مات، وهي عندها 5 أبناء، وفي بعض الروايات قيل أن عندها 6 من الأبناء. فقالت له: إن سودة بنت زمعة آمنت بك واتبعتك وأحبت دينك، وأنا بنصح عيالنا، أنا جيني اتصالات وأستغرب بعض عيالنا في بعض الدول يقول ممكن أتزوج وحدة يهودية أو أتزوج واحدة نصرانية أو أتزوج بحجة أنها من أهل الكتاب. هذا مجال ليس مجال للتفصيل ما الذي يجوز وما الذي لا يجوز، لكن أقول إذا أردت تتزوج عليك أن تأخذ امرأة من ثوبك، خذ امرأة قريبة منك في ديانتها ابتداء،
في عاداتها، في تقاليدها، في كذلك طبائعها، في قربها من اهلك، من والدتك، من اخوانك، والعكس صحيح. حتى البنت يجب ان يكون الانسان ياخذ من المستوى، لا يعني المستوى ان يكون من العائله، بمعنى ان يكون من مستواك، من بلدك، من مجتمعك، من بيئتك، قريب، في نوع من التفاهم، لان هذا الجانب في وجهة نظري انه اقرب وادعى. طبعا لا يعني ذلك ان هذا حرام اذا كانت مسلمة، المسلم يجوز الزواج منها، والمسلم كذلك ايا كان جنسه ولونه، لكن انا اتكلم من باب التوافق، من باب كذلك ان يكون فيه نوع من الاندماج، خاصة في الوقت المعاصر في المدن وما يحصل اليها. النبي لما عرضت عليه سودة تراه تزوجها او رغب وافق على زواجها جبرا لخاطرها. جاء في بعض الروايات، وان كان في هذه الرواية ما فيها، ان من العبادات جبر الخاطر، والنبي كان يجبر الخواطر، ويزين جبر الخاطر. والله اني اعجب من زوجته تعاني وتبكي قد كسر خاطرها ولم يجبر لها خاطرا، والعكس صحيح. يا جماعة حنا نتلطف مع الجيران ومع الاصدقاء ومع الزملاء، واحيانا في بيوتنا لا نعرف الكلمة التي فيها نوع من جبر الخاطر للقريب ومن نحبه. ما عبد الله قط بافضل من جبر الخواطر. الخواطر يا جماعة، القلوب شفافة وحساسة، وخاصة النساء، وانا اوصي الرجال بان يرحموا قلوب النساء والا يكسروا قلوبهن، والمرأة كذلك تراعي قلب زوجها. ولتعلم اختي المباركة ويعلم اخي الكريم ان جبر الخاطر فعله النبي صلى الله عليه وآله وسلم. طيب ماذا فعلت خولة لما قال لها النبي روحي لسودة اخطبي لي سودة؟ تقول خولة ذهبت اليها فولقيتها على الباب، فلما رأتني قلت يا سودة السلام عليك. قالت وما شأنك، يعني ما الذي جاء بك؟ قال لقد أدخل الله عليك من البركة ما لا تعلمين، فيه بركة جايتكم تبي تحل عليكم. في بعض الروايات تقول سودة إني رأيت في المنام أن القمر سقط في حضني، القمر وهي نايمة رأت أنه سقط في حضنها. تقول فعبرت لي أنك تتزوجين أغلى الرجال أو أحسن الرجال. تقول فما كان في ذهني إلا محمد بن عبد الله، ويا زين الرسول ما الرؤيا لا تأتي فيه إلا قمر أو شمس صلى الله عليه، وكما سماها الله جل وعلا إنا أرسلناك شاهدا ونذيرا مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه. قال الله وسراجا، هذا تعني الشمس، منيرا تعني القمر، صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. شوفوا كيف دخل عليها الكلام. قالت إن رسول الله يخطبك أتريدينه؟ قالت لقد وددت، يعني والله ودي برسول الله، وين ألقى هذا؟ لكن اذهبي إلى أبي، أبوي داخل، روحي قولي له. تقول فدخلت على أبيها، تقول خولة، فإذا بأبيها رجل كبير، شيخ كبير جالس. تقول فسلمت عليه فقلت له إن محمد، سلمت عليه قلت له إن محمد بن عبد الله يخطب سودة. قال كفء كريم، أول كلمة يعني على قولتنا احنا، ونعم كفء كريم. حتى أبو سفيان ترى مدح النبي صلى الله عليه وسلم، قال فحل لا يجدع له أنف، يوم درى أنه تزوج ابنته أم حبيبة رضي الله عنها، وسيأتي الكلام. قال كفء كريم. يا جماعة إذا جاكم الكفو، إذا جاكم صاحب الدين، إذا جاكم صاحب الخلق، زوجوا. يا جماعة البنات ملء البيوت، إذا جاء من ترضون دينه وخلقه، هذا شرطين أساسيين، فزوجوه. إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض، وفي لفظ وفساد كبير. إذا جاء الكفو الذي يستحق الزواج من البنت المخطوبة وهو على قدر من الدين وعلى قدر من الرجولة، زوجوه. زوجوا الرجل، لا تمنعون البنات من الزواج. ترى بعض البنات ما تقدر، ممكن تفضفض لابوها واهلها. البنت اذا جاءت سنها سن الزواج ورغبت في الزواج وكان عندها من العقل وتستطيع تتصرف وتراعي وترعى بيتا، فلتزوج ولتنكح على كتاب الله وعلى سنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. قال أبوها وماذا قالت صاحبتك؟ يعني ايش قالت سودة؟ قالت إني عرضت عليها وقالت انظري لأبي، ما قالت تراها وافقت. هذا أيضا من الأدب مع أنها حرمة كبيرة. قال ادعيها إلي، فنادتها خولة قالت تعالي يا سودة أبوك يبغاك. فلما دخلت قالت تزعم صاحبتك، يعني تعلمني، أن محمد بن عبد الله الرجل الصادق الأمين يخطبك أتريدين؟ تقول فسكت، والسكوت كما يقال مع أنها ثيب، الثيب تستأمر يعني تنطق،
وعلامة الرضا عند البكر سكوتها. إذا سكتت البكر سكوت فيه نوع بتسميتنا اليوم نوع من الدلع، معناته رضا، وإن كانت الثيب تستنطق، ولكنها سكتت حياء رضي الله عنها وأرضاها. يقول الحافظ ابن كثير ينقل قصة، يقول عن ابن عباس أن النبي أراد أن يخطب سودة وكانت مصبية، يعني عندها صبيان، وكان عندها 5. تخيلوا يا جماعة، يا جماعة رسولكم رحيم صلى الله عليه وسلم. هذا أحد أسباب زواجه من سودة، الرحمة بهالأرملة التي مات زوجها، لأن كفار قريش قالوا هجرتها إلى الحبشة ورجعتها من غير زوج، فأراد النبي أن يجبر خاطرها، وأراد أيضا أن تقوم برعاية أبنائها، لأن حرمة كبيرة وعاقلة وعندها عيال وتعرف كيف تربي الأبناء وتعرف كيف تتعامل كذلك مع البنات. قال إنها امرأة مصبية، عندها يعني صبيان، عندها 5 أبناء. فقابلها النبي، قال النبي صلى الله عليه وسلم ما الذي يمنعك مني؟ يعني أنت لك رغبة فيني ولا ما تبغيني؟ قالت والله إنك لأحب الرجال وإنك لأزين الرجال، اسمعوا الكلام، ولكني أكره إيش؟ أن أكون أبنائي، عندي 5 عيال يا رسول الله، وأخشى أن يقفوا على رأسك يمنعوك بكرة وعشية. أنا والله ودي فيك، لكن أخاف عيالي ينقدوني، 5 عيال أخاف يقعدون على راسك ويلعبون ويصيحون ويرفعون الصوت فيؤذونك ويزعجونك، وأنا لا أريد ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أما يمنعك إلا هذا؟ ما عندك شيء يمنعك إلا هالشيء؟ قالت والله لا يمنعني إلا ذاك. فقبل النبي بذلك صلى الله على محمد. والله أنا أتمنى أن هالكلام يسمعه الغرب ويسمعه من يتهموننا من المستشرقين بأن ديننا دين شهوة وأنه جنس وأن الزواج من النبي عليه الصلاة والسلام تزوج لرغبات بشرية بحتة. النبي نعم تزوج كإنسان وتزوج كنبي، لكن هناك حكم وأهداف قلناها في درسنا الماضي، ومن أهمها صلى الله عليه وآله وسلم تبليغ هذه الدعوة وتأليف قلوب الناس والأمة وعلى حتى أطياف الأمة كلها، حتى يعلم الناس أن هو هذا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. لما قالت لها الكلام قال لها الرسول يرحمك الله إن خير نساء ركبنا أعجاز الإبل صالح نساء قريش. ايش معنى هالكلام؟ أبشرح لكم. أحناه على ولده في صغره وأرعاه على بعل بذات يد. يقول لها ان الحريم اللي حنا نبغاهم والمرأة اللي تخطب في سنك نبغاها لسببين: الحرمة اللي تقوم بحق زوجها وتقوم بحق أبنائها. يا سلام، حنا عندنا مشكلة، خلونا أكون معكم صريح، لأن هالدرس وهذا اللقاء أنا أعتبره موجه للبيوت. بعض الحريم على 3 أصناف في البيوت: حرمة تهتم بزوجها اهتمام بالغ وكثر الله خيرها، لكن تضيع البيت وتضيع العيال. الولد ملابسه أكرمكم الله غير لائقة ومتسخة، والبيت ما له اهتمام، والثاني طالع في الشارع، والبنت تتكلم بالتلفون، وفوضى في البيت، يعني ما في حد ولا في تربية ولا رقابة، يعني أهملت الأبناء على حساب الزوج. وزوجة أخرى، هذا خطأ، وزوجة أخرى تهتم في الأبناء وتعتني في عيالها، في تلبيسهم وفي تصليحهم وفي بيتها وفي نظافته وفي مطبخها وفي مجلسها وفي غير ذلك، لكن زوجها لا تعطيه وجها ولا تلتفت إليه ولا تتزين له ولا تنظر إليه، وأعوذ بالله، هذه مصيبة ثانية. والوسط والصحيح الذي وصفها النبي الآن لسودة، اللي تعطي كل شيء حقه، تعطي البيت حقه والزوج حقه والأبناء. صحيح المسألة فيها نوع من التعب وفيها نوع من المشقة وفيها نوع من المسؤولية، لكن هنا يكون فيه التوازن. يا أخواتي نصيحة، وحتى الرجال، عدم اهتمامك بالزوج خاصة الشاب يجعل أحيانا يلتفت إلى غيرك. عدم اهتمام الرجل بزوجته يجعلها تفكر تفكيرات خاطئة، ليس الكل لكن هذا موجود. انتبهوا، اعتنوا بأنفسكم، اهتموا. الاهتمام مو فقط في المظهر ولا في اللبس والزينة، وهذا جزء. الاهتمام بالقلب بالروح. يدخل على زوجته ضايق صدره ويمكن تبكي، ما يفكر، ما يقول حتى كيف الحال عسى ما شر. والعكس صحيح، تشوف زوجها ضايق صدره ولا تقدر متى تكلمه، متى تطلب، متى تقول له ودني، متى تقول جبني، ومتى تقول عطني. ولا يا جماعة، وين حقيقة البيوت؟ أين حقيقة الرحمة بين الأزواج حتى نستطيع أن نوصل رسالتنا ونستطيع أن نبني بيوت حقيقية تقوم على مثل هذا؟ خير الرجال من إذا دخل على أهله سر، وخير النساء من إذا دخل عليها زوجها سر
والعكس صحيح، شرهم إذا دخل مثل إبليس أعوذ بالله. بعض الآباء يدخل على أهل بيته مثل يوم العيد، يفرحون، الأطفال يتعلقون فيه ويسلمون عليه ويقبلونه، ويهدي هذا ويأخذ هذا جواله، وهذا يمكن يسحب غترته، وهذا بأدب طبعا. وبعض الآباء نعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا دخل قال اللهم حوالينا ولا علينا، عاصفة فوق وتحت، المرأة يسبها والولد يتلفظ عليه ويضرب هذا، ويدخل احيانا يده فاضية ويستطيع ان يطيب الخاطر بهدية بسيطة او بحلوى او بغير ذلك. يا جماعة البيوت ليست جدران. بعض الناس يسكنون في قصور لكنهم في مآتم حزن، وبعض الناس يسكنون في عشش وفي خيام وفي بيوت من طين وفي قرى، لكن يجدون الأنس لأن البيت قائم على الحب، قائم على السعادة، قائم على الروح. في روح انت اشعر والله. وحنا نزور البيوت، نقلط عند فلان وعند فلان وندعى حتى من الاقارب، تعرف البيت هذا بينهم حب. اذا شفت الولد مع ابوه والبنت مع ابوها والعكس تشعر فيه، واحيانا تشعر انك في عزاء، تنتظر احد يدخل يقول احسن الله عزاكم. اجعل البيوت جنة، اقلبوها الى سعادة. ترى الحياة قصيرة ما تستاهل. عندك مشاكل ديون غربلة مع مديرك، خلها في الشارع، خلها في المكتب، لا تجيبها لبيتك. انت عندك مشكلة عشان الخدامة ولا في المطبخ ولا ناقصك عليك شيء، خلي مشكلتك بعدين، لا تفتحين القضايا كلها في وقت واحد ولا يكون في سعادة. اليوم حزن وبكرة بكاء وبعد بكرة صياح واللي عقبها طقاق وبعد 10 ايام طلاق. هذه بيوت؟ هذه فوضى، هذا ضياع لا يعرفه حقيقة الا من عاشه. في بيوت كثيرة تعيش مثل هذا الواقع. وايضا عندنا الحمد لله نماذج جميلة وطيبة من الراحة والصدق والحب والانس بين الناس. يا جماعة النبي صلى الله عليه وسلم هنا يضع الامر ويجعل الحرمة تكون عندها نوع. تصدقون انا بقول هذا للحرمة، ان المرأة التي تحسن تبعل زوجها يعدل ايش؟ وش الاجر؟ يعدل جهاد في سبيل الله. والله العظيم اسمحي لي اختي الكريمة ان اقول مفرطة من تستطيع ان تحسن التبعل والخدمة لزوجها وتفرط في ذلك. والرجل الذي لا يحسن العدل في بيته ويرحم اهل بيته والله لن يرحم من كان في الشارع. اذا شفت نفسك مع اهل بيتك قاسي شديد اللفظ، ما تعرف تتعامل الا بالصياح والطقاق، اسمح لي لا تضحك على نفسك. حتى وان فتحت ابتسامتك وفمك في المجالس امام الناس والرجال، فانت في حقيقة الامر لست بعادل ولست برحيم، انما ذلك تزلف وتصنع لا يريده الله ولا يقبله. صراحة الزوجة الصالحة ابى اقولها بملء فمي، الوفية البارة الودودة، اقسم بالله ان موتها يهز اركان البيت، والله ان فقدها يهز اركان البيت. والله اني اقول ايضا وموت الرجل الرحيم الطيب موته يهز اركان البيت. سامحوني انا قد اكون انقض جروح بعض البيوت وما هذا هدفي، لكني اعرف ان بعض البيوت والله ما يعرف قيمة البيت. اسألوا من فقدوا الاب خاصة وهم ما زالوا صغار، والله يبكون بعد عشرات السنوات. اسألوا من فقدوا الام كل ما رأوا مدخلها ومخرجها وعباتها ومكان جلوسها وغير ذلك. يا جماعة يا جماعة ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. النبي صلى الله عليه وسلم ذاق موت الولد، وذاق موت الوالد، وذاق موت الوالدة، وذاق موت الزوجة الحبيبة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، لو لم يذق كل شيء لما كان صلى الله عليه وسلم قدوة في كل شيء. لكن مشكلتنا أننا أحيانا نسمع حسبها سوالف. والله قلتها لكم ما جيت أسولف، أقسم بجلال الله أتيت بسنة بسيرة خير البشر أرجو أن تكون سبب في صلاح البيوت. والله يتصل بي عشرات من الأخوات والإخوان في البيوت البارح واليوم وكل يوم، وأسمع من القصص بعضها لو حدثتكم به لكذبتموني، لكن أمور تدمي القلب وبكاء نساء ورجال يتأثرون من مواقف تحصل داخل البيوت. يا جماعة ينبغي علينا أن نحسن التعامل. ليش الرجل يطرد زوجته أحيانا؟ من اللي أعطاك الصلاح أنك تسبها، تسب أبوها وأمها وتشتمها بأي حق وترفع صوتك عليها ويضربها ويمكن يطردها من البيت؟ هذه رجولة؟ أنا أذكر تعلمنا على أيدي أمهاتنا الكبار يقولون لي يطق مرة الذي يرفع يده ويتقوالها على حرمه وهو مثل الجبل يظن أن هذه رجولة. ليست برجولة. الضرب الذي جاء في الشريعة له ضوابط، محدود مربوط في شروط، من فوضى الدعوة.
وبعضهم يضرب ضرب كأنه يضارب له مصارعين وكأن في جبهة حرب. الحرمة لا تحتاج إلى هذا الضرب الذي جاءت به الشريعة في حدود ضوابط، كما قال الإمام أحمد: لا يكسر عظما ولا يشق جلدا ولا لحما. اليوم كسر عظام ومستشفيات، واليوم في معاناة في داخل البيوت، في عنف. والعكس صحيح. أنا أوصي أيضا أختي الكريمة العناد أحيانا ورد على الزوج. الرجل يحتاج احترام. بعض النساء تتصور أنها إذا أرادت تفرض شخصيتها راد ومردود عليه، والله وترني وبرد عليها، أنا ماني بنته ولا اللي خدامة عندها. عيب أيضا هذا الكلام. لماذا يحلف عليك أو يمنعك وتعاندين؟ لماذا يطلب طلبا وأنت صحيحة معافاة ولا تنفذين؟ إما طبخ أو غدا أو وجبة أو عشاء أو خدمة لأضياف إن كان في حدود المعقول. لماذا البيوت أحيانا ممكن تنتهي؟ أنا أعرف بيوت أغلب أسباب طلاقها أشياء تافهة، والله بعضهم أقول له ليش طلقتها؟ يقول والله إني ما أذكر، قبل سنة سنتين قالت لي كلمتين وقلت لها كذا، والله ما يذكر المشكلة لأنها تافهة أصلا، يعني لا تحتاج. وأيما امرأة سألت زوجها الطلاق من غير بأس لم تجد رائحة الجنة. ترى بعض الحريم تحسب الدعوة فوضى، طلقني ما أبغاك. أو بعض الرجال أهبل، اسمحوا لي، علي الطلاق وتراك أنت طالق طلعتي وأنت كذا. ليه؟ أنت أخذتها بعقد سماه الله ميثاق غليظ، مي فوضى، هي ليست فوضى تطلق كل ما بغيت وتحلل وقت ما تريد. البارح والله تتصل بأخت تقول زوجي كل شيء يطلقني عليه، لدرجة اني اقول له انت تطلق، قال لا انا غضبان والغضبان ما له طلاق، ولا تسألين لا شيخ ولا عالم ولا شيء. يا جماعة هذا تهاون اولا باليمين، ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. اثنين، هذا لعب بهذا الميثاق والعقد الغليظ. انت يوم طقيت الباب على ابوها تقول مساك الله بالخير يا عم وتقبل رأسه، انا داخل على الله وثم عليك، واطلب يد بنتك على سنة الله ورسوله، وصافحته وصافحك واعطاك بنته بالمرجلة والامانة والكتاب والسنة، ويوم قفيت وخذيت البنت قومت الدنيا وصرت اسد. يا جماعة انا اتكلم من معاناة اسمعها واعرف الحمد لله، حتى لا اكبر المسألة، ان في بيوتنا خير وفي عندنا نماذج تعيش هناء وتعيش سعادة زادها الله سبحانه وتعالى. المرأة اسمعوا هذا الحديث: لا ينظر الله لامرأة، الحديث ايضا في روايته ما فيه لكن معناه صحيح، لا ينظر الله لامرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه. يعني حرمة زوجها له فضل عليه، هي لا تشكره، بمعنى انها لا تعرف قيمة ما فعل، هي في تلك اللحظة لا ينظر الله جل وعلا اليها. ولذلك اقول مما نسمعه الشيء العجيب والكثير. عقد النبي عليه الصلاة والسلام على سودة بنت زمعة رضي الله عنها، وملأت على النبي البيت أنس. يقول الطبري: دخلت سودة وقد ملأت بيت رسول الله أنسا بعد وحشة. الوحشة يعني فقد خديجة. ويقولون سودة كانت تحب المزح، يعني تحب النكت وتحب طبعا في ضوابط الدين، لكنها تحب أن تضحك النبي كثيرا. قالت مرة صليت مع النبي القيام صلاة الليل، ويا زيننا لو نصلي مع بعض. ترى في البخاري رحم الله امرأ أخذ الماء فوضعه على زوجته حتى تقوم تصلي، والعكس صحيح. تقول فصليت خلف النبي وهو يصلي، تقول فطول في الركوع، طول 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 طول. تقول فلما أطال وانتهى مسكت خشمي قلت يا رسول الله ركعت بي حتى كاد الدم يقطر من أنفي. تقول يعني صليتني صل بلهجتنا العامية. فضحك النبي عليه الصلاة والسلام لأنها علم أنها تمازحه، وهذا كناية على المبالغة، وتريد تضحك. تقول ما رأيت النبي يعني جالس تشعر انه نوع من الحزين الا حاولت تقبل عليه بوجه طلق. يقال رضي الله عنها انها كانت تبتسم كلما رأت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. تقول عنها عائشة: والله ما رأيت سودة الا مبتسمة. تقول ما عمري شفتها تضحك. يا جماعة بقول لكم شيء، انا اليوم معليش بخربها معكم وصريح الى الغاية، لأن البيوت تعنيني. البيوت بيوتنا والواقع اللي نعيشه في كثير من بيوتنا أمر الحقيقة أظن في ظن أنه لا يليق ببيوتات المسلمين. النبي عليه الصلاة والسلام تدخل سودة تشرح له صدره. أبى أسألكم سؤال: لماذا الرجل أحيانا لا يرى من المرأة إلا الأسوأ؟ إذا جت عندها مناسبة ولا عزيمة ولا معزومة في زواج ولا عندها مناسبة، ما شاء الله الكوافيرة والمشغل واللبس الزين والطيب والعطر وما إلى ذلك، وزوجها ما يشوف هاللبس هذا في بيته يمكن 3 أشهر ورا بعض او اكثر او اقل.
ولماذا الضحكة والأنس والطعام الزين والحلويات والفطاير والعصائر وإلى آخره ما تجي إلا لأجل الضيوف؟ وبينما الرجال اللي هو اللي يشتري ويدفع ورايح وجاي ومثل السواق ويجي يبي لي ياكل شيء من البيت ما يقدر. لماذا لا يرى إلا الأسوأ وغيره يرى الأحسن؟ والعكس صحيح، لماذا المرأة لا ترى أحيانا من زوجها إلا الأسوأ؟ نبغى الأحسن. تزيني واظهري بالمظهر الذي يليق بزوجك في بيتك، وكذلك ليرى منك الحسنى والابتسامة والاستقبال الحسن. فزي إذا دخل زوجك ورحبي وسلمي، وأنت إذا دخلت سلم ورحب وسلم على أم عيالك وحسسها وحسس أهل البيت أنك تشعر بحب وأنس إذا دخلت. الله يا جماعة سمى البيت إيش؟ مودة ورحمة، وسمي بناء في الأحاديث لما بنى بها، يعني دخل بها بناء. البيت هذا لا يوقظ لا يهدم، ولا نكون كالتي نقضت غزلها. تربون البنت 16 17 20 سنة والرجال 25 20 سنة ويتوظف وبهر وبيت وأثاث وزواج ونفقات، ثم شهر وناسة وضحك وسفرية، وبعدها ينقلب هذا الجمال إلى جحيم وإلى نار وإلى مصائب. هذه ليست ببيوت المسلمين. عليكم أن تقتدوا بسنة نبيكم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، سترون الشيء الكثير الكبير. طبعا سودة رضي الله عنها تنازلت بليلتها لعائشة. ليش؟ لأنها هي علمت أن الرسول تزوجها جبرا لخاطرها، والرسول ما كان قلبه يفز لها كثيرا يعني من ناحية الحب. فأتت إلى النبي قالت يا رسول، شوفوا العقل، إني أهب ليلتي عائشة. قالت له، قال الرسول لماذا؟ قالت أنا أخاف أنك ما ترغبني يعني تكرهني وتطلقني، وأنا أتمنى أن أبقى زوجتك في الدنيا وزوجتك في الآخرة. أكبر غنيمة أني زوجتك، وأنا الآن يطلق علي أم المؤمنين، وأبغى أصير رفيقتك في الجنة. فأرجوك يا محمد أن تعطي ليلتي عائشة وأن تجعلني عندك فقط أشوفك. قالها لماذا؟ قالت أرى وجهك الكريم وابتسامتك. يا سلام، شوفوا الكلام، تقول أبغى أشوف وجهك وأبغى أشوف ابتسامتك وأدخل عليك الفرح وأكون رفيقتك في الجنة بس. أما ليلة ما أبغى، ليلة ما أبغى. ولاحظوا كيف من اختارت عائشة، لأنها عرفت أن النبي يحب عائشة ويميل لها صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. توفيت رضي الله عنها وأرضاها هذه الصحابية الجليلة بعد عمر طويل، وقد كانت عائشة تذكرها بالخير، حتى أنها كانت طبعا توفيت بعد النبي، لكن عائشة كانت تذكرها بالخير وتقول ما أحكمها وما أعقلها وما أكبر مكانتها. وهذا أيضا من الأدب بين الضرات اللي يتزوج زوجها. يا جماعة ترى بعض الحريم تعطي الأمر أكبر من حجمه. أنا هنا ماني بدعو إلى التعدد عشان ما يزعلون على الحريم، أنا لكن أقول ينبغي أن نقبل بالواقع. إذا تدرون أن التعدد في حد ذاته، أنا لست هنا أنادي للتعدد، لكن أقول ليش فرض التعدد في الإسلام؟ التعدد لما فرض في الإسلام طبعا ليس من حقي أنادي أو لا أنادي، أنا أقر ما أقره الله وأحرم ما حرم الله، وأقول لمن لم يستطع أن يعدل فلا يعدد. لكن أنا أتحدث على موضوع لماذا التعدد أحل في شريعة الإسلام الكبير المبارك هذا. أولا هذا في مصلحة للمرأة قبل الرجل. أكثر من يموت الرجال، ترى الله لما خلق الرجال النساء فيه توازن في العدد في الغالب، لكن الرجال في الحروب يموتون، في الأسفار يموتون، في الكدح في الدنيا يموتون، فيبقى النساء، يبقى عدد كبير من النساء في البيوت. هناك مطلقات لأي ظرف، وآخر هناك أرامل، ولذلك تخرج عشرات الرجال لمعركة ويرجع منهم آحاد، يموت منهم عشرات الرجال. من يبقى لهذه الأرملة؟ وهذه كذلك المطلقة. ومن يبقى للنساء اللواتي لم يتزوجن بعد؟ ولذلك الشريعة جاءت لمثل هذا. لما جاءت الحرب العالمية الثانية وش اللي حصل؟ ألمانيا وضعت شعارات تنادي بالتعدد. ألمانيا في بروفيسورة في ألمانيا كانت تقول لئن أكون زوجة رجل، طبعا هي غير مسلمة، تقول لأن أكون زوجة رجل العاشرة لكن زوج ناجح خير من أن أكون زوجة رجل واحد فاشل. وخرجنا بالمظاهرات ويحملون لافتات ينادون بتقنين التعدد في بلاد بعد الحرب العالمية الثانية. الأمة المسلمة اليوم تحتاج أن تضبط مثل هذه الأمور. أنا تكلمني تقول بأن لها 8 بنات لم ترزق بولد ومات أبوهم، تقول تمنيت، تقول زوجي كان يقول لي ودي أتزوج، مو بالله أني ما أحبك، ودي فقط أن الله يرزقني بولد ذكر، لو مت يكون محرم لك
ولها البنات الموجودات وهن أحياء من بعدي. تقول أنا رفضت طبعا بطبيعة المرأة، تقول بعد ما مات الله يجعله في جنات النعيم، تقول ندمت لأني أعاني، لاجي يطلعون بناتي ويدخلن في البيت وكذا، وهن 8 بنات ليس معهن محرم. يعني أعني أن هناك أحيانا من الشريعة الإسلامية، الشريعة خذوها قاعدة أخواتي الكريمات، أنا لست أدعو، إنما أقول أبين السبب، هذا أحد الأسباب. أقول إذا جاء حكم من كتاب الله فليقبل العبد وليسلم لأمر الله سبحانه وتعالى. وأقول للرجال اضبط وضعك وكن عادلا، خاصة المعددين. يا أخي الله جل وعلا شرع التعدد لحكم، لا تخرب الحكم هذه بظلمك أو بقسوتك أو بأحيانا بميلك الميول الظاهر، الميول اللي في القلب الله يعينك على نفسك. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. الزوجة الثالثة من زوجات النبي هي عائشة رضي الله عنها وارضاها. عائشة تعرفونها، وسأذكر لكم مواقف سريعة. طبعا هي حبيبة النبي صلى الله على محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما، وهي بكره الوحيدة، وهي بنت من؟ بنت صاحبه أبو بكر رضي الله عنه. ما نفعني أحد بماله مثل مال أبي بكر، يقولها النبي، قال أبو بكر أنا ومالي لك يا رسول الله. عائشة التي برأها الله من فوق 7 سماوات، عائشة بنت أبو بكر الصديق، أمها أم رومان. أبو بكر عنده زوجتين قبل الإسلام، زوجة اسمها قتيلة، عنده منها عبد الله وأسماء ذات النطاقين، وزوجته أم رومان منها عائشة رضي الله عنها وعبد الرحمن شقيق عائشة رضي الله عنهم جميعا. ثم تزوج أم رومان وأنجبت له طبعا عائشة. أسلمت أم رومان وهاجرت وماتت في المدينة بعد حادثة الإفك. تألمت مع عائشة في الاتهام اللي جاء البيت الطاهر بيت أبو بكر الصديق، وعانت معها تلك المعاناة، ونزل النبي قبرها. شوفوا الرسول ينزل قبر من؟ أم زوجته حماته. والله لو نحكي الحين عن مصايب أم الأزواج مع أزواج بناتهم أو العكس سنعد من المشاكل والقصص ما الله به عليم. الرسول ينزل في قبرها ويدليها إلى القبر ويقول اللهم إنك تعلم ما لقيت أم رومان في سبيلك ودينك وما لقيت في سبيل رسولك فاغفر لها. أم زوجته، ويضعها النبي صلى الله عليه وسلم في قبرها. خطب النبي عائشة وعمرها 6 سنوات، دخل عليها وعمرها 9 سنوات. يوم توفى الرسول كم كان عمر عائشة؟ كم توقعون؟ ترى بعضنا يسمع عائشة رضي الله عنها يحسب عمرها لما مات الرسول، أقصد والله هي جلست إلى أن بلغت عمرا كبيرا، يعني ماتت في 66 سنة رضي الله عنها. لكن عائشة لما مات النبي كان عمرها 18 سنة. أنا أنادي بناتي اللي توانا مراهقة 18 سنة يوم يموت الرسول، كانت ناضجة عاقلة تحسن، حفظت الدين، نقلت لنا الرسالة والأحاديث. ولذلك ذهبت نفسها خولة، لأنها قالت الرسول عندي لك بكر وعندي لك ثيب، قال اخطبي البكر الثيب ثم البكر. راحت خولة رضي الله عنها ودخلت على أم رومان وقالت أبشري بيوم ما طلعت عليكم يا آل أبي بكر الشمس اليوم، يعني خير من مثل هذا اليوم. قالت وجهك الوجه الذي يجيء بالخير. وش العلم؟ وش السالفة؟ قالت إن رسول الله بعثني لأخطب له عائشة. سكتت أم رومان، طبعا هي مبسوطة. قالت انتظري حتى يأتي أبوها، أبو بكر مو موجود. شوفوا الأدب. أيام بعض الحريم هي اللي تدبر وتعبر، تزوج الولد وتزوج البنت وتشتري السيارة وتأثث البيت وتلبس الرجال وتشتغل في كل شيء ولا أحد له أمر، وفي الأخير تقول والله أنا مالي، لا إذا تطلقوا قالت ما لي علاقة، وهي اللي مدبرة ومعبرة. الشورى مطلب، احترام الرجل، إعادة القيادة والزمام في البيت ترى مطلب. ترى الحرمة اللي تاخذ كل شيء من الرجال تتورط بعدين، يعني لا خذي جزء من الأمور الخاصة داخل البيت أنت معنية بها، إلا في حالات أن تكون المرأة هي أرشد أعقل أفهم أعرف ببعض الأمور، فهذا أمر له وضعه. قالت انتظري. جاء أبو بكر الصديق شاف خولة موجودة، ماذا تريدين؟ قالت أبشر فإن رسول الله يخطب عائشة منك. شوفوا ايش قال أبو بكر الرسول. أبو بكر قال لا أستطيع أن أعطيك ردا الآن، ما أقدر. أبو بكر هذا محمد عليه الصلاة والسلام. ليش يا أبو بكر؟ قال إنه قد جاءني مطعم ابن عدي يخطب عائشة لابنه جبير، وإني قابلته في المسجد وقلت له أبشر. قابلت يعني في الطريق في سكته وطالع المسجد، فقلت له أبشر، يعني أعطيته كلمة.
شوفوا الوفاء بالمواعيد يا جماعة. المواثيق والعقود لو بجلس اتكلم عنها ونتكلم عن فضايح بعض المحامين وبعض من يكتبون العقود وبعض البنود وتحريفها وتعديلها وتغييرها والاتفاقيات اللي من تحت الطاولات والوفاء بين الناس ايضا. وهذا يقول لا ما اقدر، انا اعطيت كلمة لرجل مع العلم ان مطعم ابن عدي كافرا في ذلك الوقت، لكن يقول ما اقدر اقول لكم لان ما بعد حرم زواج المؤمن من الكافرة. الحين ابو بكر تحير، قال لهم ساذهب اليهم بشوفهم يبغون بنتي ولا ما يبغونها. فقام ابو بكر رضي الله عنه طلع، اول ما دخل عليهم ودخل على باب بيتهم كان ابو بكر رضي الله عنه دخل فاذا ام جبير موجودة، زوجته موجودة، وكذلك زوجها مطعم ابن عدي موجود. فقال لهم ابو بكر اتريدون عائشة؟ يعني انتم ما زلتم مصملين؟ فاللي رد من؟ الزوجة. قالت لا نريدها، انت تريد تزوج ابننا حتى يدخل في دينك ويصبأ عن دين ابائه واجداده، توكل على الله. قال هذا كلامه ام جبير، فما هو كلامك انت؟ هذا كلام الحرمة، يمكنها ما تدري ولا ما. قال اني لا اقول الا ما قالت، ما عندي الا كلامها. قال توسعوا على خير مع السلامة، ازين وزين، انا جئت لما كان بيني وبينكم فقط. فرجع متهلهل يضحك مبسوط، فقال لخوله قومي لرسول الله وقولي حي هلا به فليأتي فليخطب عائشة. فأتى النبي عليه الصلاة والسلام وخطب من أبي بكر الصديق رضي الله عن عائشة، فالتقى النور مع الطهر والعفاف والرقي والنقاء والعفة والجمال رضي الله عنها، الحصان الرزان التي هي أطهر من ماء زمزم وأحلى وربي من حمام الحرم. وجاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم وخطب عائشة رضي الله عنها وأرضاها. وانا اقول لكم يا جماعة، اذا جاء رجل يخطب ابنتكم، واقول لبناتي شوفي، اذا جاءك صاحب رسالة لا تقول ابغى عيونه خضر وابغاه طويل وابغى خشمه سلة سيف وابغاه كذا، وتقعدين تتحلمين احلام قد ما تأتي ولا حتى الا في الجنة. يمكن العاقل يختار ما هو يلائم واقعه. وانا يكلموني بعض الاخوات تقول لي وش رايك يا شيخ، انا خطبت انا اتزوج او لا؟ اقول احيانا لبعض الاخوات انت اعرف ان كانت البنت فيها الاربع التي تنكح من اجلها، فيها الجمال والنسب والمال والحسب وغير ذلك، هذه ممكن اذا كانت صغيرة نقول تشترط ما دامت تبحث عن الدين والدين اقصد والامانة وتبحث زيادة عليها فلتفعل، اذا لان الخطاب رايحين جايين. لكن اذا ما كان فيه ما يدفع الى خطبتها والزواج منها وطرق ابواب اهلها رايح جاي، يمكن الخطيب ما عاد يعود. اذا كان يصلي وصاحب دين وامانة واهلا يقوم بيحفظ هذه المرأة، فلتقبل المرأة بعد السؤال عن الرجل وعن دينه وعن اخلاقه بكل حال. دخل النبي صلى الله عليه وسلم. شوفوا يا جماعة، سن التاسعة في ذلك الوقت كانت البنت عند العرب الى اليوم في الصحراء، البنت اذا وصلت 12-13 سنة تبلغ. الاراضي الجافة والحارة يبلغن النساء قبل المناطق الباردة، وهذا معروف الى اليوم. انا بضرب لكم مثال عشان اقرب المعنى. اسألوا، انا ادركت قبل سنوات ان ممكن تتزوج البنت وعمرها 14-13 سنة، ممكن تتزوج ولا نستغرب. ووالدي واجدادنا يحدثون كانت تزوج البنت عمرها 9 و11، وقطعا يشاهدني كبار سن وكبيرات سن لهم القدر والقيمة يعرفون هذا اكثر مني. العرف تغير، يعني حنا قديما قد ندرك شيء والآن لا ندرك شيء. لا نقول بأن هذا حرام ولا نقول افعلوه في كل ظرف، يعني زوجهم 9 إلى، لا، نقول التوافق لا يمنع ويحرم ولا يدفع به دفعا، يعني يكون في توازن وينظر الإنسان للمصلحة والمفسدة وحسب الحال، وهل سيصلح الرجل مع الزوجة أو لا. إذا كانت البنت أو المخطوبة في سن العقل والرشد والحكمة، وانا ادعو طبعا بالجملة الى قضية التوافق حتى في العمر وفي الفهم وفي السن، لان هذا ادعى لقبول او الاستمرار وبناء الحياة الزوجية المتكاملة خاصة في اوقاتنا المعاصرة. وطبعا هذا ليس بجديد، وانا ما ابغى اعيد الكلام اللي قلته في اللقاء الماضي، بمعنى انه موجود والعرب تعرفه، بل حتى غير العرب اليهود يعرفونه. حيي ابن اخطب ابو صفية زوجة النبي زوج ابنته قبل زواجها من النبي وعمرها 12 سنة، يعني اليهود كانوا يزوجون بهذا.
وفي مستشرق ذكرتها بنت الشاطر في كتابها ترجمة الصحابيات، يقول والله حتى في أمريكا، في واشنطن وفي أوروبا، يوجد من يزوجون البنات صغيرات السن يصل أعمارهن 16 و14 سنة، هذا إلى سنوات قريبة، ونسيت الآن اسم المستشرق، لكنه موجود في كتاب بنت الشاطر في ترجمة صحابيات النبي صلى الله عليه وسلم بالتفصيل، وأظنه موجود في الانترنت لو بحث عن مثل هذا الكلام. وتكلموا بالذات عن عائشة وعن الرد ودافع، قال نحن المستشرقين كنا نقول بأن محمد تزوج الصغيرات رغبة في الجنس ورغبة في كذا، ولكن حينما تثبتنا وجدنا أن هدف محمد أسمى وأعلى، والبنت في ذلك الوقت يعني العرف مقبول، العرف يقبل مثل هذا الأمر. ولذلك أنا أقول يجب أن نجعل عرفنا، العرف يقبل، العرف حتى في وقتنا المعاصر يقبل. يعني اليوم ممكن يتزوج الواحد عمره 25 سنة إلى 30 سنة اليوم يتزوجون وطبيعي، لكن قبل يمكن 20 سنة يمكن مشكلة. إذا جت البنت عمرها 18 سنة أو 20 سنة يمكن أهلها يعتبرون في مشكلة في البيت أن هذه البنت لم تتزوج. تزوج النبي صلى الله عليه وسلم عائشة، وعائشة رضي الله عنها شافها الرسول في المنام، دخل عليها النبي، قال النبي صلى الله عليه وسلم، قالت عائشة أن النبي قال لي، قال إني رأيت في المنام، الرسول كان نايم، نزل علي جبريل ومعه قطيفة من حرير ففتحها فإذا صورة عائشة فيها، قال هذه زوجتك في الدنيا والآخرة، قبل يتزوج عليها. حتى وصفها الرسول فضحكت عائشة، قال ورأيت لك ظفيرة، شفتك حتى مظفرة شعرس في تلك الصورة التي جاء بها جبريل. فالله اللي زوجه عائشة رضي الله عنها وأرضاها من فوق 7 سماوات، زوجه هذه الحصان الرزان رضي الله عن أمنا وحبيبة قلوبنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها. يا جماعة النبي عليه الصلاة والسلام لما أراد أن يدخل بها، طبعا الرسول في السنة الثانية بعد غزوة بدر مباشرة، يوم 17 كانت غزوة بدر في رمضان، في شهر شوال بنى بها، وشوال اللي بعده أو شوال اللي بعد سنتين دخل بها النبي صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وكان مهرها كم؟ كيف تزينت عائشة؟ تبغون تعرفون ليلة الزواج؟ تقول كنت ألعب، وين فيه؟ في مثل المرجيحة، كانت تجلس عليها تقول فخرجت أمي أم رومان وأنا مع البنات. يمكن تقول توك تقول البنات الصغار ما يزوجون، الحين جالسة تلعب على مرجيحة. أقول هذا يدل على أن فيه نوع من التبسط والناس عايشين حالهم. اليوم عندنا حريم الكبار يروحوا الملاهي ويطامرن ويصايحون، لا طلعوا نقول العيال لعبتوا، قال لا والله أمي وجدتي هم يلعبوا. هذا موجود، يعني قصدي الترفيه المباح في حدود لا الشرع لا يرده ولا يرفضه، مطلوب ومقبول أصلا. فكانت عائشة تزاول حياتها الطبيعية، خرجت أمها فرأتها فنادتها عائشة، تقول فنادتني، كانت أمي قبل دخول النبي عليه تطعمني، تقول كنت نحيفة وتطعمني حتى أسمن، تقول كلي فإنك ستتزوجين، تقول فكنت آكل رضي الله عنها، تقول فنادتني وأركض فأتيت، تقول ونفسي أبلع أنفاس، الحديث في الصحيحين، تقول رضي الله عنها ثم أعطتني إلى بعض نساء الأنصار ودخلن يزينني ويمشطن شعري، يهيئونها للنبي صلى الله عليه وسلم. لما دخل النبي بها وزع على الناس الحضور لبنا وشيء من الطعام، فأكل الناس. والنبي لما دخل بعائشة قالت نظر إلي فأخذ قدحا من لبن فشرب منه ثم أعطاني وقد أنزلت رأسي حياء الطهر والعفاف رضي الله عنها وأرضاها، فشربت من القدح الذي أعطاها النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. وكانت تلك الليلة هي الليلة التي دخل بها النبي عليه الصلاة والسلام. أمهرها النبي ب400 درهم، ما في شيء يا جماعة. اليوم يروح يطلق يملك الولد على البنت وتبقى في ذمته سنة 2 3، يجمع ذا المهر عجز، وتوافه جبنا صالة قيمتها كذا، صالة أفراح، ونبغى كوشة بقيمة كذا، ونبغى حلويات، ويشترطون، واحيانا يدخل فيها بعض المحرمات، نبغى طقاقات ومغنيات و ثم الرجل يرى فإذا بجبل فوق راسه، إن قدر انه يقترض فحمل نفسه ما لا تطيق، وإن لم يستطع قال توكلنا على الله مع السلامة. يا جماعة أكثرهن بركة أقلهن مؤونة، أقل النساء مؤونة يعني مهرا ونفقة هم أكثر الحريم، وأكثر البنات كذلك بركة، كما أخبر النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إذن النبي عليه الصلاة والسلام دخل بعائشة رضي الله عنها وأرضاها،
ونظر إليها صلى الله عليه وسلم وأسرته. وش كان بيتها؟ تقول كان بيتي وسادة رضي الله عنها من حشو ليف، هذا اللي عندها، وفراش محشو بليف، وكانت عندي جرة ماء، هذا بيتها. يقول بعض السلف الصحابة يقولون دخلنا بيت الحسن، يقول دخلت بيت زوجات رسول الله والله إني أرفع يدي وتضرب يدي في سقف البيت، في سقف حجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وبعض الناس يضيعون أنفسهم عشان نبغى فيلا على شارعين بشرط يكون فيها مسبح، ونبغى يا جماعة خففوا، إذا كان من يسر الله عليه استطاع أن يفعل فليفعل وليعطي المرأة وليكرمها، لكن إن كان على قد حاله كما يقال فلا نعسر الأمور، يعني سهلوا ويسروا ولا تعسروا. المهر ليس 400 500 رضي الله عنها درهما دفعها النبي صلى الله عليه وسلم. الصحابة شافوا حب الرسول لها. عمرو بن العاص قلت لكم القصة وبعيدها، دخل على النبي عليه الصلاة والسلام، قيل أنه بعد هجرته وقيل بعد غزوة مؤتة، فقال يا رسول الله، الرسول قال له قبل ليلتين أنا أحبك. قال عمرو أنا أكيد أكثر واحد عند الرسول. قال عمرو يبغى يطلع نفسه عند الناس، أنا أفضل واحد يحبني الرسول. قال يا رسول الله من أحب الناس إليك؟ شفتوا اللي واثق الرسول بكل ثقة، قال عائشة. قال ها لا أنا أقصد، لا أقصد من الرجال. قال أبوها، والضمير يعود لها. قال لا أنا أقصد غير أبو بكر. يقول أنا قلت أجل البشير الثالث. قال عمر، قلت يمكن الرابع. قال عثمان، قلت يمكن الخامس. قال علي، وجلس يعدد يقول حتى وصل 21 اسم. يقول فبعدها سكت. عائشة يحبها ويخبر النبي عليه الصلاة والسلام بحبها أمام الناس صلى الله عليه وسلم. يقول أنس رضي الله عنه أول حب في الإسلام حب رسول الله لعائشة. طبعا أنس ما شاف خديجة، وأنس تعرفون من الأنصار، فهو يتكلم على عائشة أنه رآها، ولو رأى خديجة لرأى حبا يفوق أيضا حب الصحابية الجليلة عائشة رضي الله عنها وارضاها. عمار بن ياسر سمع أحد يتكلم على عائشة فقال اسكت، لا تتكلم في حبيبة رسول الله، الرسول يحبها. جتها عائشة مرة قالت يا رسول الله أتحبني؟ قال نعم أحبك. قالت كيف حبي؟ تقدر تقول لحرمتك هالكلام أحبك وتحبيني؟ ترى ما هو بعيب على فكرة، أنت تقدرين تقولين لا، بعضنا ما يقدر يقول هالكلام. ليش؟ الحب يا جماعة الشريف قامت عليه السماوات والأرض. الحب الولاء والبراء دين، وحب بين الأزواج أيضا مما يؤطر العلاقة ويجعلها علاقة حميمية، علاقة لها قيمتها. ولذلك قالت تحبني؟ قال نعم. قالت مثل ماذا؟ شبه لي. قال مثل عقدة الحبل، يعني إذا ربطنا الحبل وشديناه ما حد يقدر يفكه. النبي صلى الله عليه وسلم يصف لها حسب الحال الموجود. فقالت هي كل فترة اجي اسألها اقول لها كيف العقدة؟ يعني كيف الحبل؟ قال على ما هي عليه، يعني احبك مثل ما تغير شيء، تبغى تطمئن، والحرمة تحب مثل هذا الكلام. يعني ممكن تسأل رجال في اليوم تحبني يا احبك، وش المشكلة؟ لا احبك واحب. لا يمنع التلطف بالعبارة مطلب حتى تبقى البيوت قائمة على الحب، هذا معيار من معايير الحب. النبي يقول ما نزل علي جبريل في لحاف امرأة الا مع عائشة. الرسول جالس مع عائشة في اللحاف، وينزل جبريل بالوحي من السماء وهو مع عائشة في اللحاف يجلس معها. هذه الزوجة غالية عند الله وعند رسوله صلى الله عليه وسلم. تدرون شو يسمى بيتها ولا ما تدرون؟ وش يسمى حجرة عائشة؟ بسأل اللي عندي في الاستوديو ثم ما تشوفونهم. وش يسمى حجرة عائشة؟ يسمونها مهبط الوحي. مهبط الوحي من كثر ما ينزل جبريل. بسألكم سؤال، وش ممكن يسمون جيرانكم بيتكم؟ ممكن يسمونه ما شاء الله بيت القرآن. والله دائما نسمع إذاعة القرآن ما شاء الله، شوف بيت المصلين، شوف عيالهم ما شاء الله، بيت النساء المحتشمات ما يطلعون إلا بستر، أو بيت المغنين والطرب والطقاق. نسمع أحيانا بعض البيوت أعوذ بالله تشعر أنك في جنب قصر أفراح، وأغاني وضجيج وإزعاج. البيت يا جماعة ينسب لأهله من صفاتهم، ولذلك سمي بيت مهبط الوحي. يا جماعة خلوا بيوتكم، خلوا بيتكم بيت الدعوة، بيت الصلاح، بيت العائلة، بيت الكرم، بيت الحب، بيت الاجتماع، بيت الأسرة. الأسماء الحقيقية التي ترمز إلى شيء فعلا يطبقه الأسرة والأهل. دخلت الصحابيات شافوا الرسول حب عائشة، قالوا بنوسط سودة كبيرة ولعت تبغى النبي صلى الله عليه وسلم، وتنازلت عن ليلتها. قال يا سودة روحي للنبي عليه الصلاة والسلام
وقولي له تراك يعني تحب عائشة أكثر مننا. فجاء والهدايا، لا جو الناس يهدون النبي هدايا، يهدونه في اليوم اللي هو عند عائشة، والصحابيات يناظرون. تعرفون انتم غيرة النساء. فجت سودة قالت يا رسول الله إن نساءك أتينا إلي وأرسلوني أنا أقول لك بأنهم يغارون من عائشة، وقل لصحابتك يوزعوا الهدايا علينا كلنا. يعني لا جيت عند هذه وعند هذه، حتى قال قولي لهن إنها من نزل علي جبريل وأنا في لحافها. يعني لها قيمة عندي. والرسول صلى الله عليه وسلم ما عادل بينهم، أعدل البشر صلى الله عليه وسلم. الرسول يعدل بين زوجاته في الأمر الذي أظهره الله سبحانه وتعالى. أما القلب فأمره إلى الله. اللهم إن هذا جهدي فيما أملك فلا تلمني فيما لا أملك. ثم ما نفع واسطة سودة، راحوا لفاطمة قالوا تعالي يا فاطمة. وهنا ملحظ جميل، شوف اللي تتوسط منه بنته، يعني هذول حريم أبوها. وش علاقة بعض زوجات الآباء ببنات الأزواج عيالهم والعكس؟ ليش الحرمة إذا ما قبلت ان زوجها يتزوج معليش اتفقنا انت عندك غيرة وهذه ضرتك، لكن ليش تهيجين عياله عليه؟ والله العظيم ان خسارة تفريق العائلة. احيانا امس يحدثني احد كبار المشايخ يقول عندنا احد رجال الاعمال معروف بس ما اقدر اذكر اسمه، عن نقلا عن الشيخ، ان ابوه توفي واصبح ولد، يعني الحرمة الاولى يبر يعني زوجة ابوه اكثر من بر عيالها فيها. يعني ولد الزوج هو اللي يبر بهذه الزوجة، وهذا الاصل يا جماعة. هو ما سوى حرام. فاطمة يعني بين الصحابيات يحبونها، وهي ترى مين بنتهم، بنت خديجة امها اللي ميتة. وقالوا تعالي نبغاك تروحين للرسول، انت اقرب واحدة للنبي عليه الصلاة والسلام، قولي له يا رسول الله حب عائشة ترى طلع مرة، يعني وزع الحب بيننا. فدخلت فاطمة، اسمعوا الرواية، ترى فاطمة اكبر من عائشة بالمناسبة في سنا. فدخلت فاطمة قالت يا رسول الله يعني ابغاك، شافت عائشة جالسة ما تبي تحرجها، قال تكلمي قولي. قالت ان نساؤك يشتكين الي وارسلنني حتى اقول لك يعني ان توزع الحب بينهم. قال يا عائشة اتحبينني؟ يا الله. قالت اي والذي نفسي بيدي احبك يا ابي. قال اتحبين ما يحب اباك؟ تحبي اللي يحب ابوك؟ قالت نعم احبه. قال والله اني احبها، اللهم احبب من احبها. الرسول يقول لفاطمة، تقول فاطمة سكت، تقول جيت لهم قلت لا تطلبن مني شيئا بعد ذلك. خلاص الرسول يحب، ما اقدر، لا استطيع. هذه اللفتة الجميلة ومكانة عائشة رضي الله عنها عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يا جماعة هذا الحب، يا جماعة زوجوا بناتكم وعيالكم. 70% احصائيات تقول ان اسباب الخيانة بين الازواج للأسف الشديد لعدم وجود التوافق النفسي والحب الحقيقي بين الازواج. الحب يجب ان يبدأ بكلمة ويبدأ بفعل ويبدأ بقرب بين الازواج حتى تنشأ بيوت على ارضيات تملأ حبا وادبا وغير ذلك من الاخلاق الحميدة التي يحبها الله ويحبها نبيه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم. يطلع معها الرسول، قال لها مرة تسابقيني، يعني بالمعنى بعض الرجال تقول بعض الحريم والله ما يطلعني. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لها تعالي نطلع، ويأخذها عليه الصلاة والسلام، ثم يخرج بها صلى الله عليه وسلم ويروح عند مكان في الصحراء ما عندهم أحد، ثم يقول لها تسابقيني، يعني يركض معها، تقول يلا، فيتركها النبي فتسبقه. قالت خلاص أجل تطعمني، تقول فأطعمني 7 ليالي لحما. تقول يوم جاء بعد اسبوع، يعني معناته جالس يطلعها تقريبا كل اسبوع. قال خرجنا مرة اخرى فتسابقنا فسبقني، فقال هذه بتلك. ومرة كان في زواج عند الاحباش فاخذها النبي عليه الصلاة والسلام وتبغى تتفرج عائشة، تقول فوضع يده هكذا فرفعني، يعني حطيت لحية على يده، وقيل هنا عند كتفه، ويرفعها الرسول كذا. تقول وانا اتفرج، يقول الرسول اشبعتي؟ يعني تعبت؟ تقول انا اقول لا ما شبعت. تقول والله انني قد مللت، يعني مليت من شوفتهم، بس ابغى اشوف مكانتي عند رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عائشة رضي الله عنها بقيت مع النبي عليه الصلاة والسلام حتى مات. أختم بهذه القصة الجميلة اللطيفة. دخل النبي في يوم وفاته وكان الناس حوله، تقول دخل عبد الرحمن بن أبي بكر وكان معه مسواك والرسول يحتضر، فعلمت أنه يريد السواك فأخذه مني، أخذته من عبد الرحمن فقضمته
فأعطيتها النبي فأخذ يستاك النبي عليه الصلاة والسلام. تقول فحمدت الله أن آخر ما دخل جوف النبي هو ريقي من حبها لنبينا عليه الصلاة والسلام. يا جماعة كان إذا زعلت على الرسول عليه الصلاة والسلام وشربت الماء ياخذ الإناء يشوف مكان شربها ويشرب مكانها. حب شريف نقي. ثم تقول كان النبي بين سحري ونحري وهو يقول لا إله إلا الله إن للموت لسكرات، ومات الرسول بين صدرها. الله قادر يجعل الرسول يموت وهو ساجد، يموت في معركة، لكن جعل يموت في حضن حبيبته، في حضن عائشة. خديجة تموت في حضنه وهو يموت في حضن عائشة. هذا الحب، هذه البيوت. وإذا موت تقول والله لقد مات بين سحري ونحري، وفي رواية بين حاقنتي وذاقنتي. أمكم أرجوكم تذكروا الأمهات، تذكروا أنها أم عظيمة كبيرة شريفة قديرة، هي وخديجة وسودة. والوقت لم يسعفنا أن نتكلم عن حفصة، سأضعها إن شاء الله تعالى مع بقية زوجات النبي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم في لقائنا القادم. سأحدثكم عن الزواج في الأسبوع القادم، كيف تخطب المرأة وما هي الشروط، وكيف يخطب أو يقبل الرجل وما هي الشروط، وما دورك أنت كأب حتى نستطيع حقيقة أن نزوج وأن نسعى إلى أن نسعد بيوتاتنا المسلمة. أسأل الله أن ينصر دينه ويعلي كلمته، وأن ينصر جنودنا البواسل ومن معهم في عاصفة الحزم، وأن يجعل هؤلاء الحوثيين خائبين مردودين على أعقابهم خاسرين. ثم أسأل الله أن يبارك فيكم جميعا وأن يصلح بيوتكم. سامحوني لو أخطأت أو تجاوزت أو قلت ما لا يليق، لكنني أتبسط في الحديث والكلام رغبة في توصيل هذه الرسالة والإسقاطات التي تصلح إن شاء الله تعالى بيوتاتنا. مسابقتنا تابعوها، مسابقة هذه السيرة، بعد إن شاء الله تعالى الحلقة على حسابي في تويتر، وطبعا بشروطها المعروفة، وثلاثة أسئلة كالعادة، والسحب يكون آخر ليلة إن شاء الله. أكرر جمعية المزاحمية الخيرية جمعية مباركة، كثر الله خيرهم. اسمحوا لي أقول هم تراهم اللي كرمونا في هذا المكان وهذا الاستوديو، وهم الذين وضعوه وصنعوه وأتوا به تحقيقا لخدمة هذه السيرة وحبا في محمد بن عبد الله. لهم وقف، من حقكم علي وحقهم علي أني أقول لكم أرجوكم رجاء ساهموا معهم بقدر ما تستطيعون. والله لا ناقة لي ولا جمل إلا محبة الأجر والخير. حساباتهم تظهر على الشاشة. أشكركم وأشكر من يشاهدني. هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا رسول الله يحيي رتيما